أيها الزائر أهلا لك في القلب وكان يا لا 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 أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب وكان طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا الله داعي طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا الله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي يا لا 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 أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا يا راحلين إلى هيجتم يوم الرحيل فؤادي سرتم وسال دليلكم يا وحشتي الشوق حركني وصوت الحال الشوق حركني وصوت الحال بسم الذي أنزل القرآن تبينا والحمد لله من صار الهدى دينا ثم الصلاة على النبي وآله وعلى أئمتنا أعلى